ايه رأيكم في الصينية القمراية دي؟ الصينية القمرية دي وصفة بسيطة وسهلة جدا جدا، وفي نفس الوقت اقتصادية، وهي بصراحة من اختراعات هالة، بس نجحت 100% وعجبت ولادي جدا. وانا الوصفة اللي بتعجب ولادي لازم انزلها لكم. فاحنا دايما نقول ايه؟ اهم من الشغل كملوا انتوا بقى. فيلا نسمي بالله ونصلي على الرسول ونعمل الوصفة الجديدة دي السهلة البسيطة بطريقة سهلة وبسيطة جدا. اللهم صل وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا فتحت الديفريزر بتاعي، بجيب كيس من الخلطة بتاعت المحشي اللي أنا عاملاها معاكم. أنا عاملة درج لخلطة المحشي ودرج للصلصة عشان ما نتلخبطش. طلعته كده قبليها بساعة كده وسبته في الصينية. أول ما فك كده حطيته على النار. لو انت مستعجله يا ستي حطيه من الاول على نار هاديه وغطيها هتلاقيه فك على طول. بعد كده انا الخلطه طبعا انا مظبطاها ملح وكل حاجه، فيها ملح وفيها نعناع وفيها كل حاجه ما عدا الخضره. انا قايله لكم خلطه المحشي ما يتحطلهاش خضره. انا هجيب كده نص كيلو رز كده غسلته وصفيته كويس من الميه، وهجيب الخضره اللي انا مخزناها معاكم في الديفريزر اهي زي الفل كانها فريش وطازه. لو ما عنديش خضره فريش انا بجيب الكيس كده واخد منه مريحني وزي الفل. تمام كده. المهم هاخد كده حبه من الخضره الجميله دي على المحشي بتاعي. انت هتعملي محشي يا ست اصبري هتشوفي كل حاجه بعينيكي. خدت شويه خضره كده، شايفين الخضره متفرزه ولونها زي الفل، بتنفعني جدا. عندي طازه عملت، ما عنديش طازه بجيب الكيس من الديفريزر واخد منه براحتي. دي خلطه دي خضره فيها كزبره وبقدونس وشبت متخلطه. خدت شويه كده على الرز كده، وهنزل كده بحب الزيت عشان يديني لمعه حلوه كده للرزه بتاعتي. اظن انتوا فهمتوا هلا هتعمل ايه. خلينا برضو خليكم معايا، بس يا ريت ما حطيتش اللايك تحط لنا اللايك عشان فيديوهاتي توصل لكم بكل سهوله. ادينا عملنا الخلطه في ثواني، ما خدتش معانا وقت. هنركنها دلوقتي وتعالوا نشوف الكرنبايه الحلوه اللذيذه دي. عشان تجيبي كرنبايه حلوه وما تتقطعش منك، تجيبي الكرنبه اللي بتتنفس، ما تكونش كبسه قوي. شايفين ازاي تدوسي فيها كده تلاقيها بتاخد وتدي معاكي. انا عملت معاكم الكرنب سلقته معاكم بجميع الطرق، بس معلش برضه هسلق معاكم تاني المره دي. انا ما كنتش هنزل الفيديو بتاع السليق لان انا سلقت معاكم كتير بجميع الطرق عملته معاكم، بس الطريقه دي القريبه لقلب هاله، لان دي طريقه ماما ربنا يديها الصحه والعافيه. ما كانش تعمل الكرنب وتسلقه الا بالطريقه دي. تفرع الكرنبه بتاعتها كانوا يقولوا عليها نفرعها، يعني تحوش الورق من بعضي. وكانت تاخد كل شويه ورق كده وحاطه الميه على النار كده وتسلقهم. هتشوفوا معايا دلوقتي. انا قلت يلا زي بعض انزلها لكم تاني، بس احنا المفروض بنسلق الاول قبل ما نجهز الخلطه. تمام كده. بس انا الفيديو ده انا كنت عاملاه قبل كده فنزلته لكم. المهم هنفرع الكرنبايه الجميله دي زي ما انتوا شايفين، بس انا مش هاخدها كلها. انتوا عارفين اللي بيفيض معايا بخلي جزء كده، الكرنبايه الصغيره اللي بتفيض معايا دي باخد منها شويه، والباقيين احطهم في كيس كده وبشيلها في التلاجة تقعد براحتها، بس جوه كيس كانها في ارض زراعيه، وتربطيها كده وتسيبها في التلاجة. منين ما تعوزي خدي منها واعملي. فانا خدت نصها بالظبط، وهي الكرنبايه بسم الله ما شاء الله كان ورقها ابيض وزي الفل. ده ساعات الكرنب ده راح اخد منه كده بالليل، اكل منه كده لما اكون جعانه، عشان انتوا عارفين عمليه زياده الوزن وكلنا ما بيحللناش الاكل الا بالليل. فبصراحه الكرنب ده بينفعني جدا جدا. يبقى انا فرحت نص الكرنبايه. انا حاطه كانت في حله على النار، حاطه فيها ميه وحاطه فيها معلقه ملح ومعلقه سكر وربع معلقه كمون. الكمون شيء اساسي برضو. انا حطاهم على النار وهاخد حوالي 7 ورقات كده، حطيتهم جوه بعضيهم وهنحطهم جوه الحله اما يستلقوا بالطريقه اللي انتوا شايفينها دي. يستووا من الناحيه دي نقلبهم على الناحيه التانيه، وجنبيه مصفى اطلع فيها الورق. ليه بقى؟ عشان الميه الزياده تصفي من المصفى وتحتيها طبق او بوله. الحله دي هتلاحظوا فيها صلصه، عشان ما حدش يقول لي هلا هي حلتك مش نظيفه. لا طبعا انا كنت عامله صلصه قبليها في نفس الحله، فعشان كده سلقت في نفس الحله. تمام كده. ده مكان الصلصه اللي انا كنت عاملاها. المهم هقلب الورق على الناحيه التانيه واخلص الكميه وارجع لكم تاني عشان ما اطولش عليكم الفيديو. دي طريقه ماما والطريقه اللي هلا بتحبها جدا جدا. ودي بقيه الكرنبه اللي بقيت معايا جوه كيس اهو، واربطه وارميه في التلاجة من تحت كده تقعد زي الفل ما يحصلهاش اي حاجه.
ومنين ما تعوزي خدي منها. وده الورق اللي انا سلقته معاكم. انا هقطعه بنفس نظام ماما، كانت تمسك ورقه ورقه كده وتحوش العصايه اللي من فوق. بس احنا مش هنقطع الورق يا جماعه، انا عايزه الورقه سليمه زي ما هي، وهتشوفوا دلوقتي بعينيكم. انا بحوش بس العصايه اللي في النص. انا ماما ما كانتش تقطعه لا ورقه ورقه كده، وبصراحه ما كانش كده الورق بيهدر منه حاجه ابدا، كانت الورقه بتطلع زي الفل وبنستخدمها كلها. دي حبه الورق، وجبت صينيه حطيت فيها شويه العصي اللي انا طلعتهم كده، هقطعهم صغير شويه. طب انت بتعملي ليه يا هلا في صينيه؟ يا ست اصبري هتشوفوا كل حاجه بعينيكي. انا كده قطعت ايه العصي اللي انا طلعتها من الورق، هقطعها صغير كده. دي ايه بقى؟ دي القاعده بتاعتي اللي تحملي الحاجه بتاعتي. هتعملي ايه تاني؟ هنا راح اجيب طماطميه كده نقطعها طرنشات نحطها من تحت برضو. لو عايزه تحطي بصليه طرنشات يا ست حطي، الخلطه دي بيبقى طعمها تحفه تحفه. ولا تحطي ملح ولا اي حاجه، هي هتشرب من ايه؟ من الحاجه اللي احنا من الشوربه اللي هنحطها دلوقتي. انا كده جهزت حاجتي. ما احنا دايما نقول اهم من الشغل تنظيم الشغل. وادي خلطه الرز زي الفل بتلمع وشكلها يفتح النفس. الطبق الصغير ده هو ده اللي هلف عليه المحشي. هتعملي المحشي في طبق يا هاله؟ يا ست اصبري، ما ده اختراع جديد من اختراعات هاله، بس عجب ولادي جدا جدا، وانا الحاجه اللي بتعجبهم بنزلها لكم. انا قلت لكم انا بقى ما ننزلش على الحاجه اللي بعملها ببيتي. انا مش بقعد للنت ولا باخد وصفات من هنا ومن هنا، لا، دي حياتي وده اكلي وده شربي اللي انا بعمله ببيتي. بحط الورقه في الطبق كده واحط معلقه ونص كده من الرز واقفل كده ايه الورقه عليه تطلع شكلها مدور، واحط في الصينيه. تعالى نعمل واحده تاني عشان هلا اتكلمت كتير وانتوا ما خدتوش بالكم. ركزوا في ايدي، معلقه ونص كده، ما تكتريش رز كتير، وقفلي الورقه بتاعتك عليها كده. شايفين ازاي؟ ونزليها على ايدك كده وحطي في الصينيه. في اسهل من كده؟ شايفين الجمال ده؟ انتوا لسه ما شفتوش حاجه، اصبروا معايا بقى. نحط تاني. انا هعمل معاكم واحدة واثنين وثلاثة لغاية ما ايه تحس ان ايه هي العملية سهلة وبسيطة جدا. شايفين؟ لو هتعملي بقى ايه 10 كرنبات هتخلصيهم بالطريقة دي. وحطي كده. ولو انا هعمل صف واحد، انا بصراحة اليوم ده كان عندي اكل كتير، فانا عشان كده هعمل صينية واحدة. انت لو حبيتي تعملي صينية اكبر براحتك، عايزة تعملي صفين فوق بعض تعملي ده براحتك، بس انا هعمل صف واحد في الصينية زي ما انتوا شايفين كده. بفرد الورقة جوه الطبق واحط حوالي معلقة ونص رز كده واقفل عليها الورقة. في اسهل من كده؟ اظن مفيش اسهل من كده. وصفة جديدة ويعني بننوع لولادنا، وولادنا بيتبسطوا خلاص. يا جماعة الاكل اختراعات. انا قبل كده عملت لكم المحشي اللي هو نظام الرقاق وكان حلو جدا جدا، وكان في واحدة بعتلي كومنت كده بتقول لي انت هتخترعي؟ يا ست، ما هو الاكل اختراعات، عن صدق الاكل اختراعات. المهم يعجب ولادك. الحاجة زي طلعت جميلة اخترع براحتك. انا بتمنى كل ام ببيتها تخترع براحتها. طول ما بتطلعي الحاجه حلوه اخترعي يا ست، كل يوم اختراع ونزلي لنا وقولي لنا عليه. وانا عن نفسي هلا قولي لي على اي وصفه اخترعيها هعملها وراكي. ادي يا ست الوصفه الجديده اللي هلا اخترعتها لاولادها. لسه بقى خليكم معايا بقى. انا كده ايه هحط على كل واحده كده قطع سمنه بلدي صغيره، اي نوع سمنه. لو حبيتوا تحط زيت حط زيت مش مشكله، المتاح عندك اشتغلي بيه. وهنجيب ايه حوالي، وحطيت رشه كده فلفل اسود. انا الخلطه بتاعتي فيها كل حاجه. ودي حبه الشوربه حوالي كوبايه الا ربع كده. طب يا هلا ما عندناش شوربه يا ست، هاتي كده مع مرقايه وحطيها في شويه ميه سخنه ودوبيهم وشويه فلفل اسود وزقيهم زي الفل. خدتهم حطيتهم على النار وغطيتهم بغطا حله على نار عادي. واول ما يغلوا معانا شايفين الجمال والحلاوه، هد النار بقى زي هاله كده وغطى حلتك واسبيها بقى. طب يا هلا نعرفها استوت ازاي؟ هقول لك يا ستي، هاتي الرز بتاعك زاد وتحسي القطعه دي اتملت كده بقيت مليانه، تعرفي ان الرز بتاعك استوى. شايفين ازاي؟ هيشرب الشوربه بتاعته وتحسي القطعه دي زادت في الحجم. انا جبت معلقه سمن تاني ودهنت الوش كده. هتعملي ايه تاني يا هاله بقيت اختراعك؟ هاخد الصينيه القمريه دي تحت الشوايه. لازم يا جماعه تدخل تحت الشوايه. يلا بقى ناخد الصينيه الجميله دي وندخلها تحت الشوايه وايه هحمرها كده وارجع لكم تاني. انا راح اجيبها لكم بقى ايه من تحت الشوايه. ايه رايكم بقى؟ شايفين الجمال والحلاوه؟ ايه رايكم في الاختراع ده؟ هلا بتخترع على فكره.
ايه رأيكم بقى؟ حاجة ما تتوصفش. عن صدق يا جماعة، عن صدق، ولادي كانوا فرحانين بيها جدا. حسسوني ان انا ايه، حاشيه لهم لحمه مش كرنب. ايه رايكم في الجمال والحلاوه؟ شايفين الجمال؟ الله اكبر عليها. التحميره دي خلتها عامله شبيهه للايه، ممكن نقول زي الممبار كده. الورق لما اتحمر كان جميل جدا جدا جدا. طب تعالوا نفتحها من جوه كده مع طبق مخلل الخلالات اللي عملتها هاله معاكم كده. تعالوا نفتحها من جوه. بس على فكره انا عملت مع الوصفه دي شويه ايه، عملت سلطه زبادي حلوه جدا وانا عاملاها معاكم على القناه. علبه زبادي على معلقتين طحينه وكده وحبه كمون وملح زي الفل مع الاكله الجميله دي. ايه رايكم بقى في الجمال والحلاوه دي؟ بس انا بصراحه كان الوقت متاخر معايا، وانا بصراحه على فكره وانا بعمل الاكله دي انا كنت صايمه. انا صايمه ال6 ايام البيض، فما ينفعش ان انا ما اكلتش منها. انا بس بوريكم ايه تاكليها ازاي بقى. فهقول لكم ايه بقى، ما تنسوش تدعموني باللايك والاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس عشان قناتي تكبر بيكم وليكم. وايه رايكم في الوصفه الجميله دي؟ على فكره كانوا معاها شويه سلطه الزبادي، كانت تحفه تحفه. شايفين الجمال؟ وقعت مني ولا انا بقى كنت سعيده ان هي وقعت. بوريك ان هي ما فكتش ولا اي حاجه، زي ما هي طعمها حلو جدا جدا. حاجه كده جديده بنصنف لاولادنا، وهقول لكم ايه، بالهنا والشفا مقدما.